السلام عليكم، كي راكم دايرين زينات؟ كي راكم حبيبات قلبي؟ ان شاء الله تكونوا في نعمه نتوما وكامل العائلة تاعكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بواحد القصة صدمتني مولاتها، حكيتها لي بادق التفاصيل. انا راح نقص منها واحد شوية التفاصيل لانه غير ملائمه باش نحكيها. نحكي لكم عامة وش هو المشكل اللي على جاله الطفلة طلقت وراها من العام اللي فات. قالت لكم مازال راني تحت الصدمة ومازال ما نسيتش الشيء اللي صرا واللي فات عليا ومانيش متقبله. بغيت نحكي قصتي باش تنصحوني وتقولوا لي يا درا انا غلط ولا غير هما كانوا يتسبوا عليا. انا اسمي سهيلة، هذا الاسم تاعي الحقيقي وما راحش نبدله. نعطيكم اسمي الحقيقي ونكمل لكم في قصتي اللي انا اصلي بالذات واصل والديا من ناس بوسعاده. كبرت مع اهلي وناسي في الصغر تاعي، فوته في المدينة تاعنا تاع مسقط الراس تاعنا. عشنا تما كينا ككبرنا، تحتمت على الاب تاعي انه يروح يخدم في العاصمة في الوسط. ورحنا رفدنا حوالنا ورفدنا صويحاتنا ورحنا للعاصمة وعشنا تما كيناك. في العمر تاعي أنا في ديك الساعة كان عندي 13 عام. بديت نتوالف، ما جاتنيش سهلة باش نخلي بوسعاده ونخرج من بلادي ونعيش في بلاد واحدة اخرى اللي ماشي موالفه بها وما كبرتش فيها. بصح بالعقل بالعقل تاقلمت ووالفت والحمد لله يا ربي. قعدنا في الجزائر، بابا ما بين خدمته ما بين الدار. اما انسانه بيتوتيه بامتياز كما نقولوا حنا، ربة بيت تحوس على وليداتها تحوس على دارها. كنت انا سهيلة، كان خويا ايمن، خويا معاد، وكانت عنده اختي الصغيرة ايمان. معناتها احنا زوج بنيات او زوج شاشره، ربي يحفظنا ويسترنا من العين. انا سهيلة انا البنت البكرة في خاوتي كامل ما بين الاولاد والبنات، وعليها خويا ايمن وعليها خويا معاد، والصغيرة المازوزيه. قعدنا نقرو الحمد لله، كنا نقرو غاية ما شاء الله، ما كناش كما نقولوا حنا نتائج ضعيفة دائما من المستوى الابتدائي حتى طلعنا المتوسطة، من المتوسطة للثانويه وحنا نقرو. ربحت ال BEM تاعي بمعدل ما شاء الله، وزدت ربحت البكالوريا معدل 14 فاصل، وطلعت للجامعة وبديت نقرا ونروح ما بين الجامعة والدار، ما بين الجامعة والدار. الحمد لله يا ربي العوام تاعي فوتهم غاية كما قلت لكم، غاية الغاية، ما خصني والو، ما كاش مشاكل عائلية، ما كاش هموم، الدعوة هانيه والسما صافية. حتى لحق النهار اللي تعرفت على واحد الانسان. هذاك الانسان اللي تعرفت عليه كانت عنده واحد الطابله براكه غير صغيرة دايرها ماشي بعيدة بزاف على الجامعة، ونقولوا نتمشوا واحد 10 دقائق هكاك ماشية، دايرها قريبه للطريق الكبيرة وحدها حوانيت les supérettes تاني. هذوك الحوايج جايين قراب الجامعة، منها البنات كي يخرجوا يقضوا يمشوا تما. ايا قعدت كي نبغي نروح نقضي شي حاجة ولا نفوت عليه، خصوصا مع الحشيه، نشري من عنده هذيك واحد طرف تاع محاجب، نشري من عنده هذيك معقودة، وهاد الاكلات كاع كلشي دائما يجيبهم جدد الصباح والعشيه تخدمهم له اخته. في ديك الساعة كانت اختها عادة ما تزوجتش، كانت عايشه معاهم في الدار. المهم بديت خطر على خطره نشري عليه، قلت لصحاباتي يشوفوا معقودة شابه ماكله شابه، نشري عليه نعاود نولي لقرايتي لخدمتي حياتي عادي، ما عندي حتى مشكل. العام الاول normal، العام الزاوج هو باش معايا الهضرة قال لي باغي نقول لك حاجة بصح ما تزعفيش عليا وما زعما ما تقزعينيش، قول لي شكاين خير ان شاء الله. قال لي راكي عاجبتني وراني ناوي غير الحلال وباغي ندخل من الباب الكبيرة، انا مانيش نحوس نزعق ولا نلعب. نقول لكم الصح كلي تخلعت يا بردي، هذا انسان كاع عنده هذا الجرأة وال courage لهاد الدرجة يقول لي كيما هاك. قلت له شو باغي نقول لك، انا اصلي كاع اصلي ماشي منا من الجزائر العاصمة، حنا اصلنا من بوسعاده، عقليتنا شوية متشده، ما عارف الاب تاعي اللي يمدلك ولا ما يمدلكش، لانه الاب تاعي دائما يقول لك انا نمد بناتي لفاميلتي، نمدها غير لينا حنايا، جيت بوسعاده اللي خطبوني ولاد خوتي وعموميتي نمدها لبناتي تما. تبادلنا صح ارقام الهواتف وقعدنا نهضروا، يعني ما قالها حد لحد، نهضروا غير بشوية بشوية حتى صايت والفت معاه. لقيته في واحد المواقف، في واحد الظروف، انسان ملتزم، انسان يحشم. ما مداصرنيش واحد التصاره اللي ماشي مليحة، يهضر معايا باحترام، يشوفني ما جيتش ولا يسقسي عليا، يقول لي وين راكي، شا عندك. المهم بديت نحكي انا وياه في التليفون، عام الزواج، العام الثالث، تا توالفت انا وياه ودخلنا في علاقة حب، علاقة محترمه ما فيهاش حوايج ماشي مليح. العام الثالث قال لي والو، يا تقبلي يا كيما نقول حنا نتفرقوا، كل واحد يروح في حياته، انا نروح نتزوج. قال لي انا باغي نستبيت، باغي ندير مراة يا اختي، اللي المراة اللي تقوم بيا، تتهلا فيا، خصني مراة تاع دار. انا في ديك الساعة ça y est كنت بغيته، كنت نبغيه تاع الصح. قلت له ça y est روح تخطب. جا لدارنا، هدر مع با. با في الاول رفض رفض مطلق، قال انا ما نمدش بنتي وعادة تقرا وفي خاطري نقري بنتي، وروح وروح وروح. نضت انا نبكي لما قلت لها راني باغي نتزوج، خلوني ما نقراش وما نزيدش نقرا، باغي نحبس. قعدت امي تاكل في روحها، يا بنيتي يا تبردن على الشيطان، قرايتك مستقبلك، وتزوج لك مقلقة عليه، مازال تندمي مازال تندمي. والو ما درتش على ما قعدت كيما هكاك حتى شافوني زيرت روحي. ابا قاعد يقول لي بنتي نعل الشيطان، مازال تندمي مازال تندمي. ما درتش على راي والديا، حبست مقرايتي. كي شافوني ما باغيش نقرا، شا باغي يديروا لي؟ باغي يرفدوني يدوني بالسيف يجروني للقرايه؟ لا، روح روح روح. حتى صح با عرف باللي سما كاع الفيلم اللي راني دايرته غير باش نتزوج بهذا الانسان. با بروحه فاقله، نزيد تسقسي عليه، قالوا له يخدم حدا الجامعة. هو قال له اصلا انا نشوف بنتك تخرج منا تسمى راني نعرفها. ايا با قال لي ça y est اتخذي، بغيتي تتزوجي، بغيتي تحبسي قرايتك. قال لي ما دخلني فيك، قال لي انني ناجي منك، بصح النهار اللي تنغبني وتنضري ما تجيش عندي تقولي لي يا با ها داروا لي، ويا با ها راني في الغبينه، ويا با سلكني. قلت لها لا ما نجيش عندكم باذن الله، ما عادش كاع نوليكم. اي عايبت كيما نقولوا حنا سما عايبت دارنا، عايبتهم ماشي دابستهم، عايبتهم اني ما درتش على رايهم. روح وقت جا وقت جات امه مازال شاده روحها كي العنقروش، يا اخواتي تدير كي اللفعه. عندها اختها اللي كانت تطيب لها في ديك الساعة المعقوده وكل شيء، كانت عادة ما تزوجتش، تاني جات مع امه، جات خالته. المهم كل خطره يجيبوا ليه voyage تاع فاميلته. ما في النهار الاول تاع الخطبة ماشي كبروا بيا وجابوا لي ديك الكبرى وداك الواجب، الانسان يحشم باش يدخل ديار الناس، ماشي بقايم بالواجب، حنا نحشموا. المهم ما عجبهاش الحال، با ما عجبهاش الحال، غير يسعفوا فيا يسعفوا فيا. فاتت الامور على خير، دارت الخطبة. قال لي ندير لك غير الخاتم وندير لك سلسلة، اما الحوايج الاخرين ما نقدرش ندير لك منقوش والمسيسات ما نقدرش. قال لي ما عنديش دراهم، كي تعرفي عندي غير طابله، وانا مكثرة اللي عماني الحب وغير نبغيه ونموت عليه، بقيت نتنازل، لا معليش وماشي مشكل، لا معليش ماشي مشكل، غير نتنازل نتنازل حتى فات الخطبة، فاتت على خير. لحق موعد تاع العرس، درت العرس انا في دارنا. با في الحق قلشني كاع هكاك بزعافه وكل شيء، بصح قلشني، دار لي الذهب، تهلا فيا، جهز لي ما شاء الله، وسقدوني بالقيمة والشان وبالده والدهده. مشيت لداري عند عزوجتي، ماشي بعيدة اصلا، ما بين داري ودار راجلي وما بين دارنا ماشي بعيدة، بالك ماشية تاع واحد 45 دقيقة. بديت حياتي العادية عايشه في وسط العائلة. في ديك الساعة العام اللي دخلت فيه الاول، اختها كانت عادة ما تزوجتش، كانت مخطوبه بس عاد ما سهلهاش ربي. بداو يجهزوا لها، يوجدوا لها، روح منا جري منا، سقدنا الطفلة زوجناها. هذا الشيء كاع صرا غير 3 شهور بعد عرسي. راحت لدويرتها، بقيت غير انا وعزوجتي. عزوجتي كي العنقروشه يا اختي، شيبة النار، واقفة عليا، تنوضني الصباح، تدقدق عليا، نوضي جيبي يديك، نوضي بنتي، تلعبها مريضه ودير الفيس، تتفيس بزاف مع ولدها. ولدها نحسها ضعيف قدامها لواحد الدرجة ما يتخيلهاش عقلكم. تقول له راني مريضه ولا يبقى غير قاعدة عند راسها، يبقى كما نقولوا حنا ما لاهي بيها، ما يبعدش عليها. المهم واحد الامورات اللي انا قلبي وجعني، وصل حتى تدخل لل chambre تاعي، ترقد في chambre تي في بلاصتي، ويرقد هو وياها، يبلعوا الباب على رواحهم. نكون في الكوزينة كاع ما نشوفهمش، تلقاهم راقدين مع بعضياتهم. نتشوكا، نبقى مخلوعه، يا ويلي لهاد الدرجة. نجي نتكسل، وين نروح؟ حتى نروح على غبايني للصالون نريح، انا نقعد مكسله نتفرج، هي حتى تنوض وتجي عندي زعما تكسل وتبلق في عينيها ودير لي زعما بالمعنى غير كما قال لك ناس بكري غير بالغمزه تفهميها، وهي دير لي كيما هكا انا زعما رقدت مع ولدي وولدي ما يسمحش فيا وعندك غير تدخلي بيني هي نقرا كاع هاد الحوايج نقراهم في عينيها، كي تكون تهدر لي نفهم ما بين الاسطر الكلام اللي تقولها لي نفهمه. انا عمري ما شوطنته. ولا حوست نشوطنه ولا نحكي له ماما شا دير لي. هاد الصوالح كاع ما نقولهم لاش. يمشي يخدم، يجي يفطر، يدير la sieste، يعاود يروح شي يخدم، ما يخرج بكري حتى مع من الخدمته حتى مع 6 ولا يجي للدار. كي يجي يلقاني مطيبه مريحه معاها، يا حتى ونكون ما عاجبنيش الحال منها نريح معاها، نهضر معاها، نشيخ، ما نحاولش كاع نعاسرها ولا ندابزها. وعمري ما اشتكيت منها ولا اشتكيت لها ولا قلت لها راكي ديري لي وديري لي وغابنتني. روح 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 روح، وقت صاي فاتت المدة، سهل ربي لبنتهم، رفدت الكرش من مورايا انايا، رفدت الكرش في شهرها وبدات توحم. بدات عزوجتي غير تعاير فيا، هاو انتي جبناك، هاو غير كبيرة باطل، او من ما تولديناش نديرو بيك، هاو كذا، وتعاير فيا وتطفر لي في الهضرة، وانا غير ساعف وساكته، ساعف وساكته، ونقول معليش، ساعف يا سهيلة، ساعف يا سهيلة. حتى صاي بدات تدخل في واحد الحوايج بزاف. نجي رايحة لدارنا تقول لي نروح معاك، ما تخلينيش نبات، تقول لي يلاه نروحو، تحاسبني في كل شيء. بدات كما نقولوا حنا صاي بدات تحاصر فيا، بدات تضيق لي في عيشتي. الماكلة تقول لي ما طيبيش كذا، ديري كذا، توقف عند راسي، نبغي نروح نحوس ما تخلينيش. اصلا راجلي ما لاهيليش، نهضر في التليفون نشوفها تصنت لي تحت الباب هكا نشوف فيها. بديت غير بشوية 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 صاي من جيت نكمل عام حسيت روحي راني عايشه عندهم في ظهر، كرهت حياتي، مليت، ديغوتيت، ما بقاش عندي امل في الحياة كاع. من يجوا المناسبات ويجوا العيد صدقوني ما نفرح بهم، ما نفرح بعيد الصغير، عيد الفطر، ما نفرح بعيد الكبير، والو، غير الهم، غير الزعاف، غير النكد. ما كاش مناسبة تفوت وما تلعبهاش مريضه وتموت، ولا تلعبها مشنفه، ولا قدر وشرا لي حاجة تزعف، واش خبر ما شريتليش، واش خبر جبت لها غالي عليا انا. المهم قعدنا كيما هكا، روح روح روح، حتى من بعد اللي فوت عام ونص حتى لقيت روحي بالحمل وحدي، ما داوني طبيب، ما حوسوا عليا، ما والو، غير هكا، غير من عند الله، حاجة تاع ربي مرحبا بها. بديت نتوحم، ما خام انا ما فقتش مع صاي ديك المدة كاملة كنت قاطعه لياس. ناضت تاكل في روحها، قالت لي كيفاش دسيتي عليا وراكي دسي عليا، حرشت بنتها، جات بنتها المتزوجة تهدد عليا، جات اختها حكمتني في chambre قالت لي عيب سهيلة باش دسي على عزوجتك وديرها في مقام امك ومنا ومنا. قلت لها انا ما دسيتش، قالت لك راكي دير في الصور غير بالعاني قدامي، ماكيش باغيتني وراكي باغي تدي ولدي وتفرقيه، تديه وتروحي وتخلوني وحدي. ناضت نوضت من دبا وتهدت عليا، بغات تضربني، رحت غضبانه خرجت ورحت. كي رحت غضبانه ناض راجلي قال لها ما ماشي كاع كيما هكا، اول مرة يدافع عليا كاع في حياته كاملة، اول مرة يدافع عليا. كي شافته يدافع عليا ما عجبهاش الحال، قالت له واش خبرك تدافع عليها، راها ساحرت لك، راها دير لك السحور، امها راها تجيب لك السحور، هذيك دائرة وهذيك دائرة. المهم بدات تشوطن فيه، قالت له يا انا يا هي، تروح تتبعها والله ماني سامحت لك ونغضب عليك. يهضر معايا في التليفون برا يقول لي هاشي كاين هاشي كاين، قال لي ما نقدش نجي نردك، رواحي غير وحدك، ياك انت خرجتي روحك رواحي وحدك. امها اش راها تقولي، اش راها تقولي، نبقى نزعف نقول لها امك تحكم فيك، راك من نيتك، راك في عقلك، انا مرتك تجيبوا بنت الناس تزعقوا عليها. بديت نكره منه تاع الصح وبديت نمل منه. با قال لي بنتي ياك انت بغيتيه، انت حتى انت على روحك هذا الزواج، ولي لدارك، ما تطلقيش وما تجيش عندي. بقى يزير فيا، رفدني با بالسيارة داني لداري. كي دخلت كي شافتني تبسمت التبسيمه هذيك زعما تاع تتمسخر عليا، ها رحتي لروحك ووليتي لروحك بلا قيمة. من تما زادت بدات تزير فيا، بدات تضغط فيا، دير لي في واحد الصوالح اللي خلاتني باغي نكلاطي نجي في روحي. اي حياتي صاي ولات غير مرار في مرار في مرار، شهر مور شهر، شهر مور شهر. سهل لي ربي وولدت، جبت بنيه وبديت نربي في بنيتي قدامها، وتا بنيتي تحكم فيها، اش تاكل اش ما تاكلش، ما ديري لها، ما تخرجيهاش معاك، خليني انا نديها، خليني انا نجيبها. ال vaccin هي التالية تقول لك انا نديها ما تخلينيش. المهم صاي انا صاي كرهت، مليت، ما نبقاش نطلق، ما نبقاش نروح نغضب، غير روحي يعايروني، خصوصا با جاي مزير وعقليته صعيبة، ومع ما بغانيش نتزوج وخليه قال لي قري قرايتك، وانا حتمت على روحي هذا الشيء، سما ما عنديش كيفاش ندير نشتكي له ولا نروح عندهم. قاعدة غير صابره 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 حتى العام اللي فات. العام اللي فات العيد الصغير كان عندها الدراهم باش يكسيني، ما خلاتهاش يكسيني، قالت لها ما تكسيهاش، كسي غير صغيرة، بنتنا كسيها برك. كسا غير البنت دابا الثانوية. قال لي ما تزيديش تدخلي فيا، انا ما تزيديش تدخلي في اموراتي، انت راكي في دارك تاكلي تشربي، تسحقي هاد الصوالح ما تزيديش فوقهم. زيد زيد زيد، ما بين العيد الصغير والعيد الكبير صاي بدات هي يهضروا، قالت لها انا نعطيك نص دراهم وانت نص دراهم ونشرو كبش صغير ماشي كبير بزاف على حساب دريهماتنا. عندهم من موال يتعاملوا معاه يعطوه مثال 7 ملايين واللي بقى يكملوه بالتقسيط، ما يقول لهمش موالف معاهم. المهم صاي كملوا، شافوا الكبش هي وراجلي، راحت هي وياه، ما خموش ما قالوش ندوك معانا سهيلة، يلا احنا رايحين بيك وبلا بيك، يلا تروحي معانا، والو كاع ما يبغوش. كلشي ديرها هي وراجلي غير بينها بينه، غير من تحت لتحت، وغير بلعنا رواحهم ويخدختو كاع ما يسيرنيش. حتى راجلي تبدل عليا بزاف بزاف، خصوصا من الغضبه اللي غضبتها من تما، وزدت وليت روحي زادت تبدل اكثر واكثر. قعدت على هذاك الحال كيما هكاك حتى بقينا في ال10 ايام التالية تاع العيد الكبير، باقي والو. بدات تصوم، بديت ندير لها الفطور، الشقا تعب، جري منا جري منا. صايت قالت لي ما واحد النهار من الايامات التوالي، 3 ايام التالية تاع العيد، قالت لي ما سهيلة بوك راه مريض، راه في حال لا تعرفي. قالت لي البارح جا من الخدمة، قالت لي قريب وما يطيح لنا عند الباب، قالت لي غير خوتك دخلوه، قالت لي وراهم غير مقابلينه رافدينه، روح من نجيب من. قالت لي باك مسكين راه في حاله، قالت لي راكي تعيدي من روحي تشوفي باك، قالت لي راه مخلوق مريض. بديت نبكي على با، في الحق انا با نبغيه وما نبغيش عليه، malgré قال لي ما تطلقيش وما تجيش عندي، بصح ما نبغيش على بيي. بديت هكا كندور، خبرت على زوجتي ما داتهاش، عندها لا مبالاة، الله يسهل بغا يموت، الله يسهل بغا يعيش، الله يسهل، انا واش دخلني في باك. قعدت نخدم في سويلحاتي، صاي درنا صومنا نهار الوقفة، وجدت الفطور ما شاء الله، فات كلشي مهني كاع هكاك، وفات كلشي calme. بديت نوجد، نقيت الصالون، وجدي صوالح، جبت البواسين، خرجت هي شرات شوية صوالح مع راجلي. جات العشية هذيك الليلة، ليلة العيد فوتناها normal، درت شوية حنينه لبنتي، قالت لك ديري لي حنة، درت لها، لميت اموراتي ورحت نرقد. الصباح قال لك راجلي تنوضيني بكري باش نصلي صلاة العيد. نوض الصباح بكري كيفي كيف كاع الناس، سقت روايجلي، جمعت انا وياها تقهوينا. هي كنت دارت لها الحنة رجليها اعزكم الله ويديها، قالت لي انا تال دركا ندخل ندوش في خاطري ايا ونلبس قشي الابيض ونلبس سويلحاتي، باش كي يجي فلان على راجلي ولدها يجيب مع صاحبه يذبحوا، نوقف معاهم نعاونهم، وانت تكوني في الكوزينة توجدي في صوالح. قالت لي روحي وجدي بواسين، روحي وجدي ديك، روحي وجدي مطرق، روحي وجدي منا الخدامة كذا كذا، دوك يجوا يلقوا كلشي واجد. قالت لي انا نكون في الدوش بالخف، انا نخدم في سويلحاتي، راجلي مشى يصلي. حتى عيطت لي يما، يا سهيلة جري جري، قالت لي باك راه داوه ارجو للسبيطار، غير جري جري جري. قالت لي باك راه بين الحياة والموت. انا من الصدمة اللي قالتها لي نسيت عزوجتي، نسيت روحي، انخلعت، ما عرفتش كيفاش نتصرف. دايرة في راسي بلي راجلي راه في صلاة العيد. لما نعيط صدقوني عزوجتي ما تكاكيتلهاش في ديك الساعة. رفدت روحي، رفدت بنتي وخرجت. عندي دراهم، مخلي لي دراهم زعما شوية ماشي حاجة كبيرة، رفدتهم، ما خبرتش عزوجتي كاع، ما خبرتهاش. خليت البواسين موجده، البواسين موجده كلشي، الامام في المسجد في خطبه العيد. ايوا خارجه نجري نتمشى ونجري نجري، رفدت بنتي وبنتي تبكي. حبس الوطن، ما كاينش طاكسيات، ما كاينش، جاب ربي بالسيف باش لقيت طاكسي. رفدني، وين نديك؟ ديني بلاصة الفلانية. تمشينا ديك 45 دقيقة وصلنا. نسيت كاع شي كاين من مورايا، انا زوجتي كاع نسيتها ما خبرتهاش. رفدت غير تليفوني وهربت، رحت نجري عند با. ما وين راكم؟ وين راه السبيطار؟ قالت لي انا في السبيطار الفلاني. دخلت نجري نلقى خوتي يبكوا، نلقى اختي صغيرة تبكي، نلقى ماما تبكي مجمعة في الارض تخبط، السبيطار مقلب. ايا كي دخلت اما عنقتني وهي تبكي، ويا سهيلة بنتي بوك، ويا سهيلة بنتي بوك، وبدات تبكي تبكي تبكي. خوتي تعنقوني، خوتي شنو نقول لكم، واحد اللحظة ما تمنيهاش لعدوك. خلوني نشوف با، قعدت نزقي ندب، خلوني نشوف با، خلوني نشوف با. طب قالوا لي كيف تشوفي؟ ممنوع ممنوع. قعدوا يدفروا فيا، قالت لي غدوك غدوك راهم دخلوا، راهم الداخل. قال لك ارجعوا فوتوا العمليات. المهم ما جاو يدخلوا العمليات، ما شتاش كاع مسكين، والله ما شتاه. مجمعة نبكي انا وما اختي خوتي شاش يخرجوا يعاودوا يولوا، طولوا علينا. راجلي خرج من صلاة العيد، عزوجتي تحوس عليا ما لقاتنيش، يعيط لي قلت له با راه في السبيطار وراني خرجت وما عبيتش، والله ما العقل اللي باش نقول لها مع كانت في الدوش ما تكاكيتش. انا من الخلعة خرجت نجري، جبت بنتي وخرجت نجري. قلت لها راكي في السبيطار؟ ما تخبريش يما تخرجي بلا ما تقولي لنا، انت في عقلك؟ قال لي ولا ما كاينش في عقلك؟ وبدا يزق عليا في التليفون وهي قدامه تاكل في روحها. قلت لك مشي مربيه، قلت لك نهار انت وتبغي لي في بنات اللي مشي مربيات، هذه راه موالفه بالزنق، هذه بنات الجامعة. قالت لها بنات الزنق، بنات برا ما يعرفوش للحكم، ما يعرفوش كذا. هي تهدر وانا نبكي، هي تهدر وانا نبكي، وانا قاعدة نقول لها يا فلان هذا هو الوقت باش تجي عندي هنا وتوقف معايا في هذه اللحظة اللي راني فيها قاعد تزايدني هم على هم. نسمع فيها تقولها couper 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 ليها، couper couper ليا، انت راجل وفيك ريحه الرجل كاع، ما تزيدش تدور بها، ما تزيدش تهضر معاها، حتى كبتك اللي توصلك للذل ما تحقهاش، ما تحقهاش، ما تحقهاش. وتوقي عليه coupa في وجهي. كي coupa في وجهي على ديك الزحفه زدت قعدت نبكي نبكي من الخلعة تاع الشيء اللي صرا لي، من الخلعة تاع با. ما جينا نكملوا 3 سوايع حتى جا واحد الطبيب خارج وجهه كحل، تقالنا عظم الله اجركم، في وسط ال bloc مات، الله يرحمه ويوسع عليه. شوفوا اكبر صدمة طيح على راسي وفاة تاع الاب تاعي، وزيد جا صبحت العيد الاضحى. قعدت نعيط الراجل يرفد عليا، نزفت لها في les messages يا فلان با ما ترفد عليا، يا فلان با ما ترفد عليا. نبكي نبكي نعيط نعيط، تحسبوا سال عليا وديها فيا؟ والو. جاو الناس داونا للدار، جمعت في الدار انا وما، جاو فاميليا تلامدو في دقيقة حقيقة تبنى الموت. بدات بنتي شدوها لي غير الناس، غير نبكي ونقطع في روحي، نستنى في عزوجتي تجي تعظم لاجر، نستنى في راجلي، والو. صدقوا او لا تصدقوا لقاوها سبه، بالمعنى انت خرجتي بلا ما تشاورينا، ما نجوش نعظموا لك لاجر، انت مشي بنت فاميله. قعدت نبكي، الناس مخلوعين يهضروا، خالتي راجلها وين راه؟ وعزوجتها شكاين كيفاه ما جاوش؟ لكن الموت فاتت له. ليش يشوفكم غير هضره، غير ضغط stress، الموت تاع با، ماما مريضه قدامي، اختي مسكينه قدامي كاع ماشي في صحتها. شتو حالة الموت وحالة اللي تفقد الوالدين وتفقد الاب، خصوصا الاب. فاتت 7 ايام الاولى كل يوم نعيط له، كل يوم با ميت وانا نعيط وانا نعيط. من فوتنا 10 ايام عيط له، رد عليا، رد عليا، بعث لي message 10 ايام بعد الوفاة تاع الاب تاعي، رد علي شي يقول لي؟ قال لي سهيلة نتلاقاو، قال لي بيناتنا دار الشرع، نتلاقاو في المحكمه، قال لي انا وانتي ça y est ما يزيدش يجمعنا دار واحدة وسقف واحد. خبرت ما عاد في صدمة حبه، قالت لي غير راهي غير يهدر كيما هكا زعفان، ما ديريش، قالت لي بالك يهدي منه ربي وردك. بقيت نستنى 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 نستنى، فات شهر، فات 40 يوم بعد الوفاة تاع الاب تاعي. كي كملنا 40 يوم حتى تجي الورقة تاع l'huissier، signer مدام فلانيه، فلان راه دافعك للشرع باش تطلقوا. دخلنا للشرع، طلقنا، ما طولوش في الجلسات بزاف، حكمونا، نطقونا بالحكم، طلقت، عطاني النفقة تاع بنيتي وقعدت مجمعة في دارنا. من عام اللي فات لحد هاد الساعة اللي راكم تسمعوا في القصه، اختكم سهيلة تحت الصدمة تاع الوفاة الاب تاعي اللي ما شتاش وما فرحتش به وما شبعتش منه، تحت الصدمة اللي طلقت، تحت الصدمة اللي ما جاش عزاني وما جاش عزاتني عزوجتي، هضرت الناس، المجتمع لا يرحم. شنو نقول لكم، شنو نخليكم؟ عاد الناس وصلوا يهضروا في واحد الدور، قال لك بوها مات من الخلعه، كاش ما دارت راجلها سمح فيها باش ما جاش عزه بينه، كاش ما دارت مصيبه. بقاو يهضروا في واحد الهضور اللي ماشي مليحه، زاد دخلني حتى في الناس تهضر في عرضي. قال لك بوها مات بالخلعه تاعها، هي دارت مصيبه، راجلها ما جاش يعزي، زوجتها ما جاش. ايا بغيتكم غير برك خواتاتي كي تسمعوا القصة من الاول حتى الاخير وتركزوا مع القصة وتقولوا لي يا سهيلة انت غالطه ولا ماشي غالطه. انا لحد الان مازال مانيش متقبله الشيء اللي صار لي، قلتها لكم وراني تحت الصدمه، راني مشوكيه، راني مريضه نفسيا، ما عرفتش كيفاش نمشي، كيفاش ن avancer. نشوف في بنتي قدامي تبكي وانا نبكي معاها، ميمتي منهارة، خوتي مساكين صغار كاع هكاك وماشي قد اللي يرفدوا المسؤوليه. الحمد لله زعما با خلانا الشهريه، بصح مازال مانيش عارف روحي شنو ندير. نصحوني، وجهوني، قولوا لي، ان شاء الله يا ربي نلقى الحل عندكم، وباذن الله باذن الله ربي يدير لي خارج ومخرج. ويقول لك دعوه الغريب مستجاب. دعوا لي، دعوا لي ربي يفرج عليا، دعوا لي يطفي النار اللي راهي في قلبي. ونتمنى منكم تقولوا لي يا هل ترى انا غالطه ولا ماشي انا غالطه. قلت لكم في بداية القصة انا اختكم بنت الغرب، قلت لكم القصة صدمتني لواحد الدرجة اللي ما قدرتش نتخيلها. انا حاجة اللي صدمتني شهية. انا ماشي سهيلة اللي خرجت ولا انا اللي صدمتني كيفاه راجلها ما يجيش عزه في الموت تاع بواها، كيفاش عزوجتها لهالدرجة. انسانه ما تخافش الله، باغي تطلقيها، بصح الواجب اني نروح نعزي قدام الناس، والواجب تاعي نعزي. هاد الطفلة كانت عندنا، كلات ملحنا، عاشت معانا، سما انا بشر ولا ماشي بشر؟ هل قلبي كحل لهالدرجة اني بوها يموت وما نعزيش؟ كاع غلطت، كاع دارت ما دارت. اختي كي تجي في الموت الانسان يتنازل، هذه موت، هذه موت. اللهم تهدينا وتعفو علينا وتعافينا. ربي ان شاء الله يصبرك اختي سهيلة. شا باغي نقول لك اكثر من هكا؟ نقول لك الدنيا هذه والله ما تعرفيش كاع كيفاش تخرج لك، ما فيهاش الامان. ما عليك تصلي، تقربي لله، حاولي تنسي، نحي هاد المشاكل من راسك، كل شيء مكتوب الله. انت ما تشوفي، انت راكي الا عبد ضعيف تحت تسطير تاع رب العالمين. خليها على ربي، انسي، كبري بنتك، حاولي تقريها. شتي باك شا قالك؟ قالك قري وكملي مستقبلك. لو كان خدمتي وحكمتي بلاصتك ما توصلي للموصل هذا اللي راكي فيه. ان شاء الله تكون عجبتكم القصة وتكونوا ديتوا منها عبره وفهمتوا باللي الدنيا هذه ماهيش مضمونه حتى الواحد، في ساعة تكوني غاية وفي ساعة تولي ما يعلم بك غير الله. الناس الزينة والناس الطيبة، اختكم بنت الغرب تحبكم في الله الذي احببتموني فيه. شكرا بزاف على كلامكم الطيب وعلى تعليقاتكم الجميلة. الى الملتقى في قصة اخرى وعبرة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.